السلام عليكم كاك يمن. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كاك مصطفى. صلي على النبي. اللهم صل على محمد وآل محمد. جايب لنا جديد. جديد واسود اسود، هالمرة سويته ملون، شغل ايد وملون. يلا باكلوش مالته ما شاء الله تبارك الرحمن. كاك مصطفى تقول يا لون ويا لون، باع هاي كلها شغل ايد. تمام حبيبي، والشغل ردان شغل ايد وابو طباقه كامل، ابو طباقه وقماش ماله فحمي وكلينسي، يعني شيء حلو اماراتي، وعنوانه كركوك راس جسر اول محل. تمام. عاشت ايدك. باع ما شاء الله. بس كاك شوف. يمن، ملاحظة يعني هذا بي اسود ساده لو بس ملون؟ بي اسود. بي اسود. بانواع اسود، اسود هواي عندنا. نقشات اسود وهذا. اسود هواي عندنا، كله شغل ايد. عاشت ايدك. عندنا بدون شغله ايد، عندنا عباية ما راس، عندنا كل شيء. جاي تجيب. عندنا ما شاء الله يوم بيوم. كل شيء أحلى عندنا. بأحلى. كل شيء. أحلى. كل شيء بخير وبركه، كل شيء عندنا. شلون هسه والله اليابان رب يومهم؟ اليابان يومهم 2030، احنا 2026. رحمه انت الله من والديك. مركز 2030. اكرم. عاشت ايدك. وايدك حبيبي. الله يرزقك عيني. ان شاء الله. عيوني.